هيلو هيلو البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديده. كما شفتوا في العنوان، لا فيديو ديال اليوم غتكون عباره على ايدي ديال بتي داج، يعني فطور اللي غيكون الطريقه الفرنسيه، غيكون فيه بتي بان او شوكولا والكابوتشينو بالنسبه للعشاق ديال الشوكولاته والكابوتشينو. الوغ لي غوسيت غيكونوا بجوج بالثيرموميكس، ولكن كما ديما تنقول لكم تقدروا تادابتوهم لاي خلاط كهربائي كاين عندكم في الدار. بالنسبه لي غوسيت هما ساهلين مهلين. باغ كونطخ لو سول سوسي يعني اللي غادي تلقاو هو بالنسبه للبتي بان كياخد شويه ديال الوقت باش انه كيخمر، يعني كنخليوه ساعه في الاول وساعه في الثاني. قبل ما ندوزو لا غوسيت باردوني ما فوار انا مريضه، غير ديروا معايا ليفور وحاولوا تسمعوني. يلا ندوزو الوصفه ديال لي بتي بان والشوكولا. الوغ عندنا دي شوكولا، الا ما كانوش عندكم لي شوكولا باغيت انا خديت غير هذا اللي عندي ومن بعد قسمته. عندنا بيضه، 15 غرام ديال الخميره ديال العجين، قبصه د الملحه، 250 غرام ديال لا فارين، alors 120 غرام ديال الحليب و 100 غرام ديال الزبده و 40 غرام ديال لو سكر. انا زدت فيه خميره د الفاني. alors اول حاجه البنات غنبداو بالحليب. كما كتعرفوا الترموميكس راه فيه لا بالانس، يعني فيه الميزان انتغري كيعبر راسو وكيعطيك لا كونتيتي في ليكران. من بعد غادي نزيدو 40 غرام ديال السكر، وغادي نزيدو الخميره 15 غرام. البنات بالنسبه للخميره خصها تسخن شي شويه، داكشي علاش كنزيدو درجه الحراره في الترموميكس كنديروها ديما في 37 دوغري. يعني بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش ترموميكس تقدروا ديروها في العجانه اولا ديروا الحليب شويه دافي. Alors, on va programmer 2 minutes, 37 degrés, vitesse 2. من بعد غنزيدو لي زونطخ انغريديون ديالنا. الوغ كما قلنا 250 غرام ديال لا فارين، 100 غرام ديال الزبده، بيضه وقبيصه ديال الملحه. et on programme le mode pétrin pour 3 minutes. بالنسبه للبنات اللي عندهم العجانه يعني يدلكوه مزيان. ومن بعد كناخذوا ان سالاديي كندهنوه بزويته مزيان وكنحطوا فيه هذاك الخليط ديالنا. بالنسبه للعجينه راه ما كتجيش زعما قاصحه، كتجي جاريه شي شويه. كنغطيوه وكنخليوه ساعه في بلاصه تكون شويه دافيه كومسا كيخمر. ابري 1 اور كنجبدوا العجينه ديالنا كنديغازيوها، ومن بعد كنديروا الطحين لو بلون دو طرافاي وكندلكوه مزيان وكنديروه على شكل مستطيل وكنقطعوه بحال يعني الطريقه التقليديه ديال لي بتي بان. ما تضحكوش عليا انا راه ما كنعرفش نعجن مزيان.
ومن بعد كنديروا هذوك لي باغ دو شوكولا ديالنا كنديروهم يعني دو فوا، كنديروا الطريف الاول وندوروا ونعاودوا نديروا الطريف الثاني حتى كنساليو العجينه كامله اللي عندنا. من بعد كناخذوا لي بتي بان ديالنا كنحطوهم في لاطا اللي كنديروا لها بابي سولفيريزي ونغطيوهم عاود ونخليوهم ساعه. من بعد ما كيخمروا كندهنوهم بصفر البيضه ونسكافيه، كياخذوا الوقت ولكن ان ديليس. بالنسبه للكابوتشينو انا غناخذ ندير هي نص المقادير، عندي كويس صغير د الماء، كويس صغير ديال سنيده وكويس صغير د نسكافيه. تقدروا تدوبلوا لي زانغريديون الا بغيتو اون غروند كونتيتي. alors كنانسيريو لو فوي، تقدروا حتى هما تطربوهم غير بالطراب راه كيطلع وكيجي زوين. alors كنديروا الماء، سنيده و نسكافيه وكنديروا لهم 4 ديال الدقائق فيتيس 4. من بعد فوالا لو ريزولطا كتجينا بحال اون موس. كنقدروا الا كنتو بغيتو تستعملوا هذيك الساعه كتاخذوا 2 كويير وكديروهم في كاس ديال الحليب سخون، سينو راه تقدروا تكونسيرفيوه يعني ديروه في اون بواط وتدخلوه للفريغو حتى الوقت ما بغيتوه. كتاخذوا كما قلت لكم ديما 2 كويير افيك ان فير دو لي يكون سخون كوم سا كيجي لو ريزولطا زوين وبالصحه والراحه. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو علاش لا. وكذلك زعما كنتمنى الا كانوا عندكم دي بروبوزيسيون ديال دي فيديو بروشين، شي حاجه تبغيو تشوفوها في لاشين ديالي، شي حاجه ما كتعجبكمش اولا كتعجبكم خليوها لي اون كومونتير. ما تنساوش كذلك تدخلوا تابوناو عندي في لو كونت انستغرام. جو بارطاج tous les jours que ce soit des bons plans, des recettes faciles, des outfits. المهم انا ديما حاضره نهضر سوغ انستغرام، وكما كنقدروا نهضروا ونتجمعوا وتسولوني شي حاجه الا ما عرفتوهاش او ما فهمتوهاش في لا فيديو.